بعد بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم رايحة نعطيكم موضوع واللي هو لي بريزونطاسيون جينيرال. عندنا 5 بريزونطاسيون. عندنا بريزونطاسيون دو سومي، بريزونطاسيون دو سياج، وبريزونطاسيون دي فليشي اللي فيها فاس وفرون وبريغما. أول حاجة اللي هي البريزونطاسيون دو سومي. عندنا في هذه الفوتو عندنا سي كوا لا بريزونطاسيون دو سومي. l'introduction, la présentation est la partie fœtale qui occupe l'air de trois supérieur. La présentation de SOMI est la présentation la plus fréquente. من هذه الانترودكسيون انا نعطيها لكم بطريقتي الخاصه. واش قال لك معناها لا بريزونطاسيون دو سومي سي لا بلو فريكونت، هي المتكرره اكثريه لي فام ياكوشو نورمال وياكوشو سومي. هذه اللي ما فيهاش مشاكل، وهي اوتوسيك معناها ماهيش صعيبه. L'intérêt, هنا l'intérêt الفائدة أنها la présentation de SOMI représente de loin la présentation la plus fréquente المتكررة et aussi كما ذكرناها par l'excellence. معناها راه هذه كاين أغلب les femmes يعكشوا la présentation de SOMI كيما رانا شرحناها في l'introduction. l'étiologie c'est quoi l'étiologie؟ l'étiologie هي عندنا ثلاثة. عندنا maternelle وفوتال، عندنا maternelle وفوتال وانكسيال. maternelle هي انه الباسة تاع الكونتونون اللي هي لا فام لا مامون نورمال، باسا نورمال، utérus non rétréci، bassin non rétrécé, utérus non cicatricé, et voilà, fotal, le bébé normal, ما عندوش une macrosomie، ماهوش ما كانش في الانكسيال، ما كانش إدغا مينيوز، ما كانش بلاسينتا بريفي. وهذا هما معناها كاين عدة أسباب اللي يشملوا ثلاثة، يشملوا ماترنال وفوتال وانكسيال. هذه ليتيولوجي. نروحوا للكاركتيرستيك. الكاركتيرستيك كيما راهم ذاكرين دايرين الغوبير وديامتر. الكاركتيرستيك انا هذه الفقره نشرحها لكم في كلمه، في جمله، انه الغوبير هو لوكسيبيت واللي يخلي لا بريزونطاسيون لوكسيبيت فاسيلمون غوبير، واللي هو فونتال بوستيريور او لامدا، ونقدروا نقولوا له لامدا. ونروحوا للديامتر. عندنا الديامتر تاع لوكسيبيتو بريغماتيك كي ميزور 9.5 سنتيمتر، compatible avec tous les diamètres du bassin normal. هذه الصورة توضح لكم لي ديامتر تاع كاع لي بريزونطاسيون. وراه فيهم ثاني البريزونطاسيون دو سومي اللي هو السو اوكسيبيتوسو بريغماتيك، مش سو بريغماتيك، اوكسيبيتو بريغماتيك اللي هو 9.5. معناها احنا درسنا باللي البي ار بي في الدرس اللي فات لازم يكون 10.5. معناها البيبي كيعود 9.5 يقدر ينجاجي. وكاين نوعين كي يلحق البيبي في الدي 3 انفيريور. كاين نوعين من الاوكس او اس اوكسيبيت ساكري، معناها لوكسيبيت راهو لاصق كيما نقولوا في الساكروم، راح يكون ديستوسي شويه، راح يدير دي شرير في البيريني، راح يديجاجي نورمال مي يدير دي شرير في البيريني. علاه جا هذا او اس؟ باسكو النهار اللي كان البيبي يدير في روتاسيون ما درج، كانت الفاريتي بوستيريور وكان عليه يدير 135 ديغري، ما دارهاش، دار اقل منها، على بيها جاتنا هذه او اس.
بصح نهار اللي يدير الغوتاسيون نورمال راح يدير الا كان انتيريور يدير 45 ديغري، والا كان بوستيريور راح يدير 135 ديغري. راح يونغا راح يديكاجي البيبي بالاوبي اللي هو اوكسيبيت بوبيان، معناها الاوكسيبي تاعو راهو لاصق في السنفيس بوبيان. اي فوالا. في هنايا كملنا الكاركتيرستيك وشفنا الديامتر. دوكا نشوفو في المراحل تاع لاكوشمون دو سومي، لاكوشمون دو بريزونطاسيون دو سومي. واش هي المراحل؟ عندنا 3 مراحل. عندنا لونغاجمون اللي فيه اورينتاسيون اللي يجي في الكوش امبيليك 12 سنتيمتر اللي هو يحدد لونغاجمون دو بيبي. وكاين اموندريسمون اللي يدعم لورينتاسيون. ومن بعد عندنا ديسونت اي روتاسيون كيما ذكرنا قبيل. كاين لي فارييتي انتيريور بوستيريور. الا كانت انتيريور رايح يدير 45 ديغري، الا كانت بوستيريور رايح يدير 135 ديغري. الا ما دار 135 ديغري رايح يجينا في الدي 3 انفيريور او اس. كي نلحقو للدي 3 انفيريور واش يصرى فيها ديغاجمون اما بالاو اس او بالاو بي. هذه les étapes de la présentation du sommet. ان شاء الله تكونوا فهمتوا. في المره الجايه ان شاء الله رايح ندير لكم les présentations les présentations دي فليشي اللي ذكرناهم في بدايه الفيديو.